اسمعي، اذا حدا بيعرف انه مسوي عملية بواسير والله لو ورقة طلاقك الصبح تكون عندي. اسوي عملية في ذينه، في عينه، وفي رجله، اي شيء. ماشي ماشي، انت ارتاح، ما عليك ولا يهمك. الحمد لله على سلامتك. ماشي. على سلامتك. الله. اهلا وسهلا ابو سمير، اهلا وسهلا، هلا عم سمير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله على السلامة يا ابو الله الغالي. يسلمك ويرضى عليك. اول شغله احنا زعلانين، انا وسمير ابني زعلانين كثير عليك. لا لا، انا كل الدنيا تزعل ولا انت وسمير. عنك يابا، عنك يابا. انا بدي احكي عن ابوي، كيف بتسوي عملية وبتحكيش لابوي؟ بعد ايش العملية سويتها؟ طب استنوا علي، انا اول شيء اجت فجأة، ثاني شيء سويت عملية في ذاني هنا. في ذانك؟ في ذاني. نشوف نشوف. ويلي والله يابا، المحيط الاطلسي والمحيط الهندي بتشوفي منها. يابا القرنية بحالها مبينة. يا زلمة تحت الطبلة. طلع طلع والله دوار. يا رجل، هاي هو ضروري تضل تدعر فيها وتخزق فيها بالمفك. ابو سمير. بعدين مش قال لك ابوي ضلكش تحك فيها؟ واصبع لا طالع واصبع نازل، اصبع طالع واصبع نازل. حدا بحط مفتاح فيها؟ يا عمي بعدين من مرة زردية، من مرة زردية حطها. وفضفروا كمان، فضفروا بقى ينكش. كمان يا زلمة قوم، هي مستاهلة عمليتك. قوم فز، قوم اشتغل، حرك لي حالك، اشتغل، اطلع شغل. ابو سمير، سمير، صلوا لي على النبي، مالكم بدعر ومفك انا ما سويتش عملية في ذاني يا زلمة. هبط صوتك، ايش العملية اللي سويتها؟ بنتولي في ذانك؟ انا سويت عملية. طب قوم اشتغل يلا، كويس ذانك مية مية، بسيطة، احنا نمزح معك، قوم. لا انا سويت عملية ثانية مش في ذاني، انا سويت عملية بواصير. بواصير؟ يابا مسوي عملية بواصير. مسوي عملية بواصير بتقولناش؟ بعدين يا اخوي تعال دغري قلنا سوينا عملية بواصير، مش مستاهل الحكاية، الواحد فيكم خجلان منها هالعملية لويش؟ بعدين ما تضلكش تاكل فلفل، بهارات. هذا الولد انا تعبت عليه 5. هذه شغلات هي بتسوي لك بواصير، هاي زي ابوي، زي ابوي، ابوي بسوي عملية بواصير بس. اخرس! فضحني فضحني. والله بسوي. والله انت تسوي عملية بواصير انت الاخرى بفلم علي. يا كلب. مالكوا علي يمين يا جماعة. ولا هات هات بتدخل لحالك هات. كل ما افتح بوكيت بدك سكارة. هات سكارة، هات اقول لك، هات اقول لك. لا لا فتحت. هات اقول لك. هات سكار. يقول لا في معي نص خلاص. ولا الناس عز وناس معزة. خلاص في معي نص. ايوه زيادة عليك. نص سكارة. بزيادة. اسمعوا. شايفين العمارة اللي احنا قاعدين فيها هاي؟ مال. سمعت انه الزلمة باقي طرطور قاب على وجه الدنيا مرة واحدة، عماير صف جنب بعض. الله اكبر. احنا جايين ندخل هنا ولا فرق معاه، مش قلقان. ويلو. هذه عندها علم عند ربنا هاي. علم عند ربنا. اكيد بعض اليهود. في منه الكلام لانه طلع مرة واحدة يعني؟ مرة مش تطلع مرة واحدة مبين مبين زي عين الشمس. اسمع شباب، على ذمتك الحكمة. والله انا سمعت زي زيكم، بس اسمعوا، بدي اروح انا اشوف جاري اليوم عنده عقة لابنه. عقة؟ بدكم شيء مني؟ لا لا سلام سلام الله سلام عليك. السلام عليكم. عقة. مع السلامة. والمكذب. الله اكبر مكذب. هذا اللي قاعد بعرض عن الزلمة، الزلمة هذا محترم صار كذاب. هذا حرام، سرسري، نصاب، قطع ذراري، بشم كمان. شو؟ انا ما كنت بشم. عنه عشان حسيته كذاب. شو يعني بشم؟ فهموني يا عمي. حشاش حشاش يا عمي انا المواضيع هاي بكيف عليها. بعدين الو سرق سرق ابوه بنص مليون شيكل. هذا اللي انتم شايفينه. فضح مع سكارة. فضحكوا على سكارة وحين بتشوفه انا يقعد يعاير فيكم. بتعرفوهوش قدي، انا جار وبعرفه. والله انت ادرى، انا يا ابو الشباب والله ما بعرف. وبيحلف يمين زور. روحوا. تمام. بس ما بدي اروح اشوف المرة لانه سمعت انها طبخه ورق دوالي. يعني اذا في نصيب بعزمكم. يلا سلام سلام. شفتوا هذا لعنة الله على شيبته اللي طلع. قاعد بخيط في صاحبه، هذا كلب عايش، هذا مصدق انه بده يروح يورق دوري، هذه المرة بتيجي تقول بتصرف عليه وقاعد، ويعني بني ادم معفن، ما شميتش ريحته وبالي يطلع صاحبه له وخيط. هذا واحد كلب. سألني عنه انا جار بعرف، هذا المرة عليه بتصرف عليه بضيع. صحيح. والله ما بيشتغل، والله ما اقول لك حتى الدخان بطلوا من نتانته. انا اسمع. وبدخنش هو بدخنش؟ هو بدخن بس ما خجل بسكر عشان كنا كثار. ماشي ماشي. بعين الله بعين الله. شو رايك تروح تتغدى معي؟ الله يبارك فيك. اماني اماني تعال روح تتغدى معي. الله يبارك فيك. خلاص بلاش، تعال تتغدى معي. غيب عنك الكرم يا ابو كموني. وانت شو بتشتغل انت؟ ما انت اولهم اكبر حرامي نصاب في البلد. فيش ولا سيارة مسروقة الا انت سرقتها في البلد. ولا سيارة مرست منك. فاهم؟ كلكم نصابين. وانت كمان تشتغل في الممنوعات. هلا هلا مع السلامة، بحكي مع الحيط مش معك. حتى انا كذاب، ها؟ انا حتى انا اكذب واحد في البلد كلها.